زجلية بعنوان الله الله عليك يا حروف الخير. الله الله عليك يا حروف الخير، الراكبة على زين الخيل، تحركات الطبوريضة وهمهمات القوافي، والخيام صافة ومجامر زان دعوافي. قالوا هنا موسم المعاني والحروف، موسم مازن وصروف وكبة منصوف، الداخل ليها مشوق وملهوف، بحره ما منه خوف، لقيته مخالف الكفوف، شي بالوجاه معروف، ما يهم بايع سبع ولا خروف، داخل الموسم بالرقبة والطبل والدفوف. الله الله عليك، الله الله عليك يا حروف الخير، كنتي بالغمزة يفهمك الغير، واليوم صبحتي مغدورة مكسورة مجرورة. هذا فاهم، هذا باقي يقلب بين السطور، هذا يصفق وعقله محضور، هذا ما عنده قانة مكملين به العشور. الله الله عليك يا حروف الخير.